في هذه القصة يقع شاب يبلغ من العمر 20 عاماً في حب زوجة أبيه، ثم كيف يضايقها سنرى في هذا الفيديو. في بداية الفيلم تظهر لورا وهي محامية من حيث المهنة، وقد تزوجت مؤخراً من رجل يدعى جون، وهذا هو زواجهما الثاني. لدى لورا بالفعل ابنتان، بينما لدى جون ابن يدعى جيتو. يحب جون ابنه جيتو كثيراً، ولكن لورا تريد إرسال جيتو إلى مدرسة داخلية لأنها لا تريد أن يزعجهم أحد حالياً. يحضره جون الآن إلى منزله، حيث تقدم له شقيقتاه معاً هدية صغيرة وهي مطبخ، ولكن حتى بعد رؤية هذه الهدية لا توجد ابتسامة على وجه جيتو. في اليوم التالي تشارك هذا مع أختها، وتقول إنها لا تريد أن يبقى جيتو في منزلها لفترة طويلة. ثم في فترة ما بعد الظهر، عندما تعود لورا إلى منزلها، تجد المطبخ نفسه خارج منزلها، مما يجعلها تفهم أن جيتو يجب أن يكون قد تخلص منه. عندما دخلت لورا المنزل، رأت جيتو وجون يتشاجران، وأدركت أن علاقتهما ليست على ما يرام. في المساء، أخبر جون لورا أنه يشعر بأنه ارتكب خطأ فادحا بإحضاره جيتو إلى هذا المنزل، لكن آني أوضحت له أنها ستمنحه القليل، وسيعود كل شيء إلى طبيعته تدريجيا. في اليوم التالي، عندما عادت لورا إلى منزلها، رأت أن جميع الأشياء الثمينة في منزلها قد اختفت. عندما رأت ذلك، اتصلت بجون وأخبرته بكل شيء. بعد ذلك، بينما كانت تغسل ملابس جيتو، وجدت المطبخ نفسه. فهمت لورا أن جيتو سرق المنزل من المنزل، ولكن عندما أخبرت جيتو أنها عرفت كل شيء، حاول جيتو التظاهر بالبراءة في البداية، ولكن عندما طلبت منه لورا تقديم شكوى للشرطة، أقر جيتو بخطئه. قالت لورا: حسناً، لن أشتكي للشرطة، ولكن في المقابل سيتعين عليك التصرف بشكل جيد مع جميع أفراد المنزل. بعد ذلك فعل جيتو ما طلبته منه لورا. يتصرف جيتو جيداً مع العائلة ويرى هذا السلوك، ويسعد جون ولورا أيضاً. ثم في أحد الأيام، أحضر جيتو صديقته أماندا إلى المنزل، حيث قدم لورا إلى أماندا. بعد ذلك أخذ صديقته إلى غرفته، ثم بدأ خيتو في نقش سكين أماندا. سمعت لورا صوته من الخارج، مما أزعجها، ثم لم تتمكن من النوم طوال الليل. بسبب ذلك ذهبت إلى جون وحاولت إغواءه. في اليوم التالي، عندما كان الأربعة في نزهة، كانت لورا مشغولة في عملها هناك أيضاً. ثم جاء جيتو إلى هناك وطلب من لورا الانضمام إليه. وافقت لورا وبدأ كلاهما في الاستحمام معاً. هنا يمكننا أن نرى أن جيتو قد اختلط جيداً مع عائلة لورا. ثم في اليوم التالي كان جون يتحدث مع بعض أقاربه، ولكن هنا بدأت لورا تشعر بالملل، وبدأت في الرقص على الموسيقى. ولكن عندما لم ينتبه جون لها، نزلت لورا وجلست بمفردها، ولكن بعد ذلك جاء جيتو إلى هناك وبدأ في التحدث إلى لورا وطلب منها أن تأتي معه. هنا وافقت لورا أيضاً، وكلاهما يذهبان إلى ناد حيث يشربان في أثناء الحديث. ولكن بعد ذلك يتلقى جيتو رسالة من صديقته، ويخبر لورا أنه يجب عليه المغادرة، ثم تقبله لورا، مما يجعل جيتو يشعر بغرابة بعض الشيء، لكنه لا يقول شيئاً ويغادر بهدوء من هناك. في الليل عندما تعود لورا إلى المنزل، يغضب جون منها ويقول إنه كان يجب أن تأخذي هاتفك معك. بعد ذلك نرى أن لورا بدأت تفكر في جيتو طوال الوقت. عندما لا تنام في الليل، تذهب إلى غرفة جيتو وتبدأ في إغوائه. في البداية يتحكم جيتو في نفسه، ولكن بعد ذلك ينجرف أيضاً، ثم يصنع جيتو إزميلاً من شمعة. وبعد أن أصبح حميماً، تأتي لورا إلى غرفتها دون أن تقول أي شيء لجيتو. في اليوم التالي عندما تشتري لورا جهاز حاسوب محمول لجيتو، يغضب جون منها ويقول إن جيتو هو ابني، وكان علي القيام بهذا العمل. وتشرح لورا أن جيتو هو ابننا، وسواء كنت أنا من يقوم بهذا العمل أم كلاكما، فهو الشيء نفسه. عند سماع ذلك وافق جون وأصبح سعيداً أيضاً. بدأت لورا الآن في التقرب من جيتو في أثناء النهار ومع جون في الليل. هذا يعني أنه عندما تكون جيتو في المنزل تصبح لورا حميمة مع جون، وعندما يكون جون خارج المنزل تصبح حميمة مع جيتو. في أحد الأيام سأل جيتو لورا بعض الأسئلة الشخصية التي سجلها أيضاً. في اليوم التالي كان عيد ميلاد ابنة لورا، وبناء على ذلك كان هناك حفل في منزلها. عندما كان الجميع مشغولين في الحفلة، بدأ جيتو في الاقتراب من لورا بشكل متكرر، وفي لحظة ما بدأ خيتو في تقبيل لورا على رقبتها. يبدو أن أخت لورا ترى هذا أيضاً. هنا خدعت لورا جيتو، لأنها كانت تخشى الآن أن تخبر أختها الجميع بهذا. هنا غادرت أخت لورا الحفلة في المنتصف وذهبت بعيداً. بسبب ذلك ساء مزاج را وخدعت جيتو.
بسبب ذلك انزعج جيتو وتسلق شجرة قريبة وقفز من هناك. جاء جون راكضا نحوه، ثم قال جيتس أنه لم يستطع تحريك ساقيه مما زاد توتر جون، لكن جيتو بدأ يضحك بصوت عال، وعلمنا أن جيتو كان يمزح، لكن جون رأى ذلك فغضب منه. في الليل تحدثت لورا وجون عن جيتو، وأخبرهما جون أنه يشعر وكأن جون لم يتقبل عائلته بعد. في اليوم التالي قابلت لورا جيتو وطلبت منه التوقف عن كل شيء، وألا يخبر جون بما حدث بينهما حتى الآن. عندما عادت لورا إلى منزلها في الصباح، أخبرها جون أنه وجيتو سيخرجان لبضعة أيام ليقضيا بعض الوقت معا. أخبرها أيضا أن أخته اتصلت، وعندما سمعت آني ذلك توترت وخشيت أن تخبر أختها الجميع بكل شيء. في الليل سألتها ابنة آني إن كانت تستطيع الذهاب مع والدها، فأجابت آني لا. وفي الليلة نفسها خرج جون وجيتو في نزهة، ثم عندما تذهب آني إلى منزل أختها لا تريد أختها حتى التحدث معها، وبناء على ذلك تزداد آني توترا وتواجه حادثا، ولكن لا يحدث لها شيء في هذا الحادث. وعندما تصل إلى المنزل ترى جون وجيتو وتصدم لرؤيتهما لأن كلاهما كان سيعود بعد أسبوع. تحاول آني تجنب نظرة جون، لكن جون يجعلها تجلس بجانبه ويقول إنه قرر إرسال جيتو إلى مدرسة داخلية، ويخبرها أيضا أن جيتو قد أخبره بكل شيء. ولكن عندما يسأل جون لورا عما إذا كان كل هذا صحيحا، تنكر لورا ذلك وتقول إنه لا يوجد شيء من هذا القبيل، وتخبره أنه يريد أن يفرق بيننا، وهذا هو سبب قوله لكل هذا. وهنا تحاصر لورا جون في كلماتها وتخبره أيضا عن السرقة، مما يجعل جون يقتنع بلورا. وهنا أيضا تدمر لورا جميع مسجلات الأشرطة التي صنعها جيتو. ثم حاول جون أن يجعل جيتو يتفهم مع لورا، وقال إنه من الخطأ وضع مثل هذه الادعاءات على شخص ما، حيث قال جيتس إنه لا يكذب، ثم طلب من لورا أن تخبره بهذا، ولكن هنا لم تقل لورا شيئا. وعندما ذهبت لورا إلى جيتو بصق جيتو على وجهها وذهب بعيدا. في هذا قالت لورا إنه لا يمكنه العيش هنا من الآن فصاعدا. وفي اليوم التالي غادر جيتو المنزل وذهب إلى مدرسة داخلية. تشعر ابنة لورا بالسوء الشديد حيال هذا الأمر. في هذه الأثناء كان جون الذي أوصلها إلى المدرسة الداخلية يفتقد جيتو كثيرا ويبدأ في العيش بعيدا عنها. في أحد الأيام وصل خيتو إلى مكتب لورا وطلب منها إخبار جون بالحقيقة، فقالت لورا إنها لا تستطيع فعل ذلك. هددها جيتو قائلا إنه سيشكو إلى الشرطة. أخبرت لورا وهي محامية جيتو أنه إذا أردت يمكنك إخبار الشرطة، ولكن لن يحدث شيء، وبدلا من ذلك ستقع في الفخ. بعد ذلك قدمت لورا عرضا لجيتو وقالت إنه إذا أخبرت جون أن كل ما قلته كان كذبة فيمكنك العودة والعيش معنا في المنزل. لكن جيتو أراد أن يعرف جون حقيقة لورا، لأن لورا لديها علاقات مع العديد من الرجال الآخرين أيضا، لكنه لا يستطيع فعل أي شيء حتى لو أراد ذلك. في أحد الأيام تسلل جيتو إلى منزل جون، لكن لورا أمسكت به. توسلت جيتو إليها، لكن لورا لم تستمع إليه، واضطرت جيتو إلى المغادرة. عندما كانت لورا تحتفل بعيد ميلادها كانت أختها موجودة أيضا، مما يخبرنا أن كل شيء على ما يرام بين الأختين. ثم تلقى جون مكالمة من المدرسة تخبره أنه لا يوجد أثر لجون. ثم بعد بضعة أيام تلقى جون مكالمة من الشرطة. جون ذاهب إلى مركز الشرطة. طلبت منه لورا أن يأتي معها، لكن جون رفض. تشعر لورا بالقلق في المنزل، وعندما يعود جون يخبرها أن الشرطة عثرت على جثة جيتو متجمدة في الغابة، مما يعني أنه كان ينتظر جون لساعات طويلة ليتحدث معه، وخلال هذه الفترة عثر على جثته. تبكي لورا بشدة بعد سماع هذا متجمدة في الثلج، معتقدة أن لورا عرفت في مكان ما أنها مسؤولة عن وفاته. يلوم جون نفسه لأنه يتمنى لو لم يتركها في المدرسة الداخلية. ثم عندما تذهب لورا إلى جون لتهدئته يغضب جون منها، لأنه فهم في مكان ما أن جيتو كان على حق. ثم تغادر العائلة بأكملها لحضور جنازة جيتو. وهنا ينتهي الفيلم.